السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة سهلة وبسيطة وجديدة في نفس الوقت لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل أو كارديجان أو بلوزة. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية طبعا بنبتدي نشتغل بخيط صوف متوسط سمك مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. إبرتنا هي عندي هنا بتكون 3.75 لكن ما يعادل 3.5 مليمتر بالنسبة للإبرة الألمنيوم أو الإبرة السيليكون. بالنسبة طبعا لوحدتنا النهاردة أو فكرتنا النهاردة نقدر نشتغلها بمجموعة من الألوان، يعني تقدري تشتغلي المفرش كله بلون واحد أو بلونين أو بثلاثة أو بأكثر. حتى لو انت عندك بقايا من الخيوط ممكن تشغلي المفرش كله كل مربع بلون وتبتدي تشبكيهم كلهم بلون واحد يكون موحد مع المفرش كله. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اسيب مسافة من الخيط ولا في الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. بسم الله الرحمن الرحيم. نبتدي نكون مجموعة من السلاسل. عشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5. وممكن تشتغلي 6 سلاسل او 4 سلاسل، يعني لو حابة تقللي او تزودي مفيش اي مشكلة. هسيب السلاسل الاخيرة واروح لاول سلسلة اشتغلتها واضيف كمان معايا طرف خيط البداية على الابرة والف الخيط واسحب من كل الحلقات الموجودة عندي بغرزة منزلقة. داخل السلاسل اللي اشتغلناها هبتدي اشتغل غرزة كلاستر، 8 غرزة كلاستر. ما بين كل غرزة وغرزة بيكون عندي فيه سلسلتين مسافة. هرتفع سلسلتين وهعتبرهم بس مجرد سلاسل ارتفاع، وابتدي ادخل اشتغل غرزة الكلاستر. بيكون عندي على الابرة حلقة هنشتغلها مكونة من 3 عمود، واحنا عارفين ان غرزة الكلاستر بتكون مكونة من مجموعة من الاعمدة سواء 3 او 4 او 5 او اكثر او اقل زي ما انتوا حابين. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي داخل السلاسل ومعايا كمان خيط البداية على الابرة اخفيه معايا، اسحب الخيط واخرج. معانا 3 حلقات، الحلقة الاساسية واللفة اللي لفتها واللفة اللي لفيت وخرجت بيها دلوقتي. هلف الخيط واخرج من حلقتين وهخلي الحلقة الاخيرة بقى كده معايا الحلقة الاساسية والحلقة الثالثة من العمود اللي هي الاخيرة. هلف الخيط مرة تانية، هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا على الإبرة كده حلقتين بالإضافة للحلقة التالتة دي والحلقة الأساسية. هلف الخيط وأخرج من الحلقتين دول، يتبقى معايا الحلقة الأخيرة من العمود رقم 2. بكرر ألف الخيط، هدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج، هلف الخيط وأخرج من حلقتين وأخلي الحلقة الأخيرة. أصبح معايا الحلقة الأساسية وثلاث حلقات اللي هما طبعا يخصوا كل عمود بلفة من التلاتة. هلف الخيط وأخرج من تلاتة، 1 2 3. يتبقى معايا الحلقة اللي طلعت بيها والحلقة الأساسية 2. هلف الخيط وأخرج منهم سلسلتين، 1 2. وبكرر كمان 7 غرزة كلاستر، كل غرزة مكونة من 3 عمود بلف. 1 2 3. معانا 4 حلقات على الإبرة. هلف خيط وأخرج من 3، يتبقى 2. هلف خيط وأخرج من سلسلتين مسافة، 1 2. وبكرر لغاية ما يكون معايا 8 غرزة كلاستر. في نهاية السطر هكمل وارجع. رجعت لكم تاني في نهاية السطر، بقى معايا 1 2 3 4 5 6 7 8، وما بين كل غرزة وغرزة في سلسلتين مسافة. بدخل اقفل بغرزة منزلقة فوق غرزة الكلاستر الاولى، وبعد كده بمشي بمنزلقة لغاية السلسلتين. هبتدي فوق السلسلتين الاولانيين دول هشتغل زاوية مكونة من كلاستر، سلسلتين كلاستر في نفس الفراغ، سلسلتين ارتفاع، وبشتغل اول غرزة كلاستر 1 2 3، واقفل الغرزة الاولى واخد سلسلتين 1 2، وفي نفس الفراغ هو ببتدي اكون كلاستر كمان مرة تانية. كده اشتغلنا زاوية عندي هنا. ببتدي اشتغل سلسلتين مسافة ما بين كل فراغ وفراغ بشتغل، او ما بين كل غرزة وغرزة بشتغل سلسلتين مسافة. الفراغ اللي جاي فوق السلسلتين أنا طبعا بتجاهل غرز الكلاستر، مش بشتغل فوقيه، بشتغل فوق السلسلتين بس. هشتغل المرة دي غرزة واحدة، سلسلتين 1 2، وابتدي في الفراغ اللي جاي اشتغل 2 غرزة كلاستر ما بينهم سلسلتين في نفس الفراغ.
1 2 كمان مرة في نفس الفراغ هو كلاستر ثانية، سلسلتين 1 2، وابتدي اشتغل هنا كلاستر واحدة وارجع 2 كلاستر كلاستر 2 كلاستر كلاستر، واحنا كده اشتغلنا هنا 2 كلاستر. بيكون معايا في نهاية السطر طبعا 4 زوايا واربع اماكن فيهم كلاستر واحدة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص كده اتكون معايا شكل مربع. بروح لاول غرزة كلاستر اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة. كده بتكون اتكون عندي 4 زوايا، 1 2 3 4، وما بين كل زاوية وزاوية عندي فراغ 2 زي ما احنا شايفين. همشي بمنزلقة لغاية السلاسل اللي هي داخل الزاوية، وداخل الزوايا دايما هشتغل ايه زي ما احنا شايفين. هبتدي اشتغل 2 غرزة كلاستر، سلسلتين ارتفاع، وابتدي اشتغل غرزتين كلاستر ما بينهم سلسلتين، 1 2 3، واقفل الغرزة الاولى واخد سلسلتين، 1 2، وكمان مرة في نفس الفراغ، 1 2 3، ونقفل الغرزة وباخد سلسلتين مسافة، 1 2. هبتدي اشتغل في الفراغ اللي جاي غرزة كلاستر واحدة، سلسلتين، 1 2، الفراغ اللي جاي كمان غرزة كلاستر واحدة، سلسلتين، 1 2. هنا هيقابلني زاوية لان في 2 كلاستر تحت، بقرر بشتغل كلاستر سلسلتين كلاستر فوق السلسلتين دول في نفس الفراغ. ده 1 1 2، كمان مرة في نفس الفراغ، زي ما احنا شايفين سلسلتين، 1 2، وببتدي بقى اكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين اهو، ان فوق الفراغ ده بشتغل كلاستر واحدة وسلسلتين، كلاستر واحدة وسلسلتين، 2 كلاستر ما بين كل كلاستر وكلاستر سلسلتين، يعني في نفس الفراغ بشتغل كلاستر سلسلتين كلاستر، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص بيكون انتهى معايا السطر رقم 3. في المرحلة اللي جاية ببتدي اشتغل يعني بالظبط كأننا بنشتغل مربع أعمدة. هنا بعد ما اشتغلت اخر غرزة بروح لأول غرزة اشتغلتها واخد سلسلتين طبعا قبل ما اروح اعمل غرزة منزلقة، وبمشي بمنزلقة لغاية السلاسل اللي في المنتصف. هنا دايما في الزوايا هنا هشتغل كلاستر زي ما انا، يعني داخل سلسلتين الزوايا الأربعة بشتغل كلاستر سلسلتين كلاستر، سلسلتين ارتفاع، وبشتغل 1 2 3. عدد الأعمدة اللي بشتغلها داخل الكلاستر ممكن تزوديها ل4 أو 5 زي ما انت حابة. سلسلتين، 1 2 3، معنا 4 حلقات على الإبرة، بلف خيط واخرج من 3، بقوا 2 هلف خيط واخرج منهم. قبل ما اروح اشتغل في الفراغات اللي جاية باخد سلسلتين مسافة، 1 2. طيب السلسلتين اللي جايين ببتدي اشتغل فوقيهم ايه 2 غرزة عمود بلفة، يعني بشتغل العمود لاخره، 1 2، بلف خيط واخرج من حلقتين، الف خيط واخرج من حلقتين. تاني بكرر معايا على الإبرة حلقة، بلف الخيط بقى حلقتين، لفيت لفة واحدة لأنه عمود بلفة واحدة، بدخل فراغي هسحب الخيط وهخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. يبقى كده اشتغلت فوق السلسلتين 2 عمود بلفة، فوق الكلاستر نفسها بشغل عمود بلفة 1، فوق السلسلتين 2 عمود بلفة 1 2، فوق الكلاستر عمود 1، فوق السلسلتين 2 عمود بلفة 1 2. هنا هيقابلني ايه بقى؟ عندي هنا دي الزاوية، باخد سلسلتين قبلها زي ما انا باخد بعد الزاوية سلسلتين، باخد بردك قبل كل زاوية سلسلتين. اشتغل كلاستر سلسلتين كلاستر داخل السلسلتين، 1 سلسلتين 2. ارجع تاني اكرر زي ما احنا شايفين بالشكل ده، هو اني ابتدي اشتغل سلسلتين مسافة،
واروح اشتغل 2 عمود، عمود، 2 عمود، عمود، 2 عمود، واخد سلسلتين واشتغل كلاستر، سلسلتين كلاستر، لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. زي ما احنا شايفين بيكون ده طبعا شكل الوحدة معانا. هنا خلاص بدأنا نحول اغلب الوحدة لغرزة عمود بلفة، ما عدا بس الاربع زوايا. هبتدي بعد ما اخدت سلسلتين بعد اخر عمود اشتغلته واقفل بغرزة منزلقة، وكالمعتاد بنبتدي نشتغل داخل الزاوية، يعني همشي بمنزلقة للسلسلتين واشتغل سلسلتين ارتفاع واتنين كلاستر ما بينهم سلسلتين مسافة. يبقى اول كلاستر اهي 1 2 3 ونقفلها 1 2 سلسلة، وكمان رقم 2 في نفس الفراغ 1 2 3 ونقفل غرزة الكلاستر رقم 2. هاخد سلسلتين مسافة 1 2. طيب تحت كنت اخدت هنا قبل ما اشتغل الاعمدة كنت باخد سلسلتين فوق. السلسلتين دول هشتغل 2 عمود بلفة. بعد ما اخدت سلسلتين فوق هشتغل تحت 2 عمود بلفة، وفي كل سلسلتين باخدهم بعد الزاوية او قبل الزاوية بشتغل فيهم 2 عمود بالشكل ده، بحيث ان هي تديني الزيادة اللي انا ببتدي اشتغل عليها في كل سطر. هشتغل فوق كل عمود عمود يقابلني. خلاص بشتغل تحت حرف الفي بشكل طبيعي، الفراغ اللي هو بيكون فوق كل عمود زي ما احنا شايفين كده، عمود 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 لغاية ما اوصل لسلسلتين اللي قبل الزاوية. ده اخر عمود عندي. هنا اتبقى لي سلسلتين بشتغل عليها 2 عمود 1 2. قبل ما نروح للزاوية ما ننساش في سلسلتين مسافة. يبقى قبل الزاوية في سلسلتين، بعد الزاوية في سلسلتين، وفي السلسلتين دول بشتغل فيهم ايه فوق يا بنات؟ زي ما احنا شفنا بشتغل فوق كل سلسلتين 2 عمود بلفة، وده طبعا اللي بيديني زيادة في المساحة لو انت حابة تكبري المربع اكتر من كده. احنا طبعا بنشتغل السطر ده والسطرين اللي بعد منه بنفس الطريقة اللي احنا بنشتغلها دي، وبعد كده برجع لكم نشتغل اخر سطر مع بعض ونبتدي نشبك مع بعض كده. 1 كلاستر، 2 سلسلة، كمان في نفس الفراغ 1 كلاستر. يبقى احنا اتفقنا مع بعض ان دايما داخل الزوايا بشتغل كلاستر سلسلتين كلاستر، وبعد كده بشتغل فوق السلسلتين. انا هنا خلصت خلاص الزاوية، باخد سلسلتين واروح اشتغل على السلسلتين اللي هم بعد الزاوية اللي تحت بشتغل 2 عمود، وبعد كده عمود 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 لغاية ما اوصل للسلسلتين بشتغل 2 عمود واخد سلسلتين واروح اشتغل زاوية مكونة من كلاستر سلسلتين كلاستر لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية السطر، وبعد كده بقفل بمنزلقة. طبعا هنا باخد سلسلتين واقفل بمنزلقة وارجع امشي بمنزلقة لغاية الزاوية، ابتدي اشتغل زاوية جديدة، وبعد كده بشتغل على سلسلتين عمودين، وبعد كده اعمدة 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 عمودين على سلسلتين، وهكذا سلسلتين زاوية، وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر، واكمل كمان سطرين وارجع لكم نشتغل السطر الاخير ونشوف طريقة التشبيك مع بعض ازاي. رجعت لكم تاني كده، خلصنا الوحدة دي وكمان اشتغلت الإطار الأخير وشغلت وحدة تانية، وهنشغل مع بعض الإطار الأخير ونشوف هنشبك مع بعض ازاي، لأن هو آخر سطر بنشتغله في كل وحدة بيكون هو نفس السطر اللي بشغله الأخير، هو السطر اللي بشبك فيه في الوحدات المقابلة ليه. بعد ما اشتغلت سلسلتين بعد آخر 2 عمود بروح لأول غرزة كلاستر وبقفل بغرزة منزلقة. هبتدي اجيب بقى اللون اللي هو الموحد زي ما احنا ما اتفقنا مع بعض انك تشغلي، ممكن تشغلي كل الوحدات بالوان مختلفة، وبتبتدي بالسطر الاخير تشبكيه بكل الوحدات ويكون لون موحد معاكي. هقفل عقدة بداية واسحبها من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وبعد كده بمشي بمنزلقة لغاية الزاوية. هرتفع سلسلتين وداخل الزاوية ابتدي اشتغل 3 عمود 2 سلسلة او 3 سلسلة 3 عمود بلف. 1 عفوا 2 3 1 2 3 وفي نفس الفراغ بشتغل عفوا 1 2 3.
كده بنكون اشتغلنا الزاوية. ببتدي بعد كده بقى اخد سلسلتين مسافة، 1 2، وهروح فين يا بنات؟ شايفين السلسلتين اللي تحت بشتغل فوقيهم 2 عمود، 1 2، او خليها سلسلة واحدة بس يا بنات، سلسلة و2 عمود فوق السلسلتين، 1 2. هاخد سلسلة مسافة، هسيب عمود 2، وما بين العمود التاني والتالت باخد، يعني مش بشتغل بقى في حرف الفي، لا بشتغل ما بين الأعمدة. يعني هعد 1 2، وفي في ما بين الفراغ اللي ما بين العمودين دول هبتدي هشتغل 2 عمود، بعدي ده وده، وفي الفراغ ببتدي اشتغل 2 عمود، 1 2، سلسلة مسافة، وهنسيب 1 2، وفي الفراغ اللي بعدهم ببتدي اشتغل 2 عمود، 1 2، سلسلة، هلف الخيط على الإبرة، بسيب العمود والعمود، وفي الفراغ اللي بعدهم هشتغل عمودين، 1 2، وهكذا سلسلة، أسيب عمودين، وفي الفراغ اللي بعدهم اشتغل عمودين، وهكذا لغاية ما نوصل للزاوية. طريقة التشبيك بتشبه كتير طريقة تشبيك الجيراني، يعني هي نفس طريقة تشبيك غرزة الجيراني، وموجودة بردك ليها فيديو خاص على القناة. عندنا زي ما اتفقنا مع بعض أكتر من 10 طرق تشبيك موجودين عندنا على القناة. كده خلاص سلسلة، وهبص الاقي نفسي وصلت للسلسلتين، هشتغل 2 عمود، 1 2، واخد سلسلة وابتدي اشتغل الزاوية، 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود. طيب انا بشتغل بنفس الطريقة دي كده لغاية ما بخلص الاربع جوانب او الاربع زوايا. طيب لما بنيجي نشبك يا رندا بنعمل ايه؟ هبتدي اشتغل 3 عمود داخل السلسلتين اللي في المنتصف الزاوية، زي ما كنا هنا بناخد 3 سلسلة، هاخد بقى ايه؟ هاخد سلسلة وابتدي اجيب الوحدة اللي هبتدي هشبك فيها اهو من تحت. انا عندي ده الوش يا بنات اهو، برفع، والوش عندي هنا، بنزل من تحت من عند الظهر هنا خلف القطعة، باجي من عند الثلاث سلاسل. انا كده اخدت سلسلة، هنزل من تحت الثلاث سلاسل اللي في الزاوية، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم، واخد سلسلة كمان، يبقى انا كده كأني اخدت 3 سلاسل، 1 2 3، سلسلة حشو سلسلة، يعني الثلاث فراغات بتوعي هم. وارجع في نفس الزاوية اللي انا كنت بشتغلها اكملها بالثلاثة عمود الباقيين عندي، 1 2 3. طيب كنت باخد مسافة سلسلة بعد ما بشتغل الزاوية، لا مش هاخدها، لان انا كده كده بصوا يا بنات، انا التلاتة عمود دول قصاد التلاتة عمود دول، المكان عندي انا وصلت هنا بالابرة بتاعتي لغاية فين؟ لعند السلسلة دي، شايفين من الخلف في السلسلة، بنزل من تحت السلسلة، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم. بكده بكون شغلت غرزة حشو بمثابة السلسلة اللي كنت باخدها. هبتدي ادخل فوق السلسلتين اشتغل عمودين، 1 2. كنا بناخد سلسلة مش هناخدها، لكن هنروح للفراغ اللي في الخلف نشغل غرزة حشو من تحت زي ما احنا شايفين. ارجع الف الخيط على الابرة، بعد بقى 1 2، وبعده في الفراغ اللي ما بينه وبين العمود اللي بعده بشتغل 2 عمود، 1 2. ارجع تاني، كنت باخد سلسلة، لا مش هاخدها، في الخلف هنا هنزل من تحت السلسلة، اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين الاساسية اللي كانت عندي على الابرة، والحلقة اللي سحبتها هلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين بغرزة حشو. هعد 1 2، وفي الفراغ اللي بعدهم ابتدي اشتغل عمودين، نشبك في الخلف بحشو، 1 2، واشتغل عمودين، اشبك في السلسلة اللي في الخلف عمودين، نشبك بعد فراغي بعد عمودين، بشتغل عمودين، اشبك، وهكذا. ده الفراغ عندي هنا اهو، بسم الله الرحمن الرحيم.
وبفضل اشتغل كده لغاية ما بوصل للزاوية التالية. هنا وصلت للسلسلتين، اشتغل فيهم عمودين، هروح اشبك في اخر فراغ، وبعد كده بروح اشتغل الزاوية 3 عمود، 3، وبدل ما باخد 3 سلاسل هاخد سلسلة، والسلسلة التانية هتكون بمقامها غرزة الحشو اللي هشبك فيها في السلاسل ال3، وبعد كده اخد السلسلة رقم 3 وارجع اكمل في الزاوية دي 3 عمود، 1 2 3. لو عندي وحدات تانية هبتدي اشبك بقى في الجهة التانية، يعني بشبك مرة في الزاوية دي ومرة في الزاوية التانية او في منتصف الزاويتين المشبوكين الناحية التانية، وبعد كده ببتدي اكمل اشبك بقى في الجهة دي عند السلسلة هنا، لكن هنا ما عنديش وحدات فبشغل سلسلة وبروح اشغل 2 عمود، وهكذا بقى بكمل بنفس الطريقة سلسلة عمودين سلسلة عمودين سلسلة عمودين لغاية ما بوصل زي ما احنا شايفين. بصوا وحداتي بتكون ده شكلها زي ما احنا شايفين، بنبتديها بغرز كلاستر بالشكل ده، وبعد كده بنحولها لمربع أعمدة، وفي النهاية بنشبك بطريقة غرزة الجراني زي ما احنا شايفين. في النهاية طبعا الجزئية اللي هتكون عند الزوايا هتحسيها ان هي بتديكي شكل الزهرة او الوردة. بكمل بقى بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر، بقفل بغرزة منزلقة. مش هطول عليكم، دي كانت فكرة النهاردة، اتمنى تكون فكرة سهلة وبسيطة وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. بعتذر طبعا عن النور اللي قطع دوت. استنوني في فيديو جديد طبعا من السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.